Salam alaikum. Maintenant, correction de la partie mécanique de l'examen 2009, session de rattrapage pour les branches SVT, STE, STM. يعني تصحيح جزء الميكانيك بالامتحان الوطني الدورة الاستدراكية 2009. الجزء الأول طلبوا لكم بتطبيق القانون الثاني لنيوتن أوجد المعادلة التفاضلية تحقق السرعة. دونك تخوفي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار لا فيتاس. الوغ تعاودوا ترسموا الشكل، ما ترسموش كاع داك المتزلج، متقدروش ترسموا المتزلج، رسموا غير واحد مثلوه على شكل جسم. إذا القوى المطبقة عليه وزنوه، التأثير ديال سطح الماء، المستوى الأفقي لسطح الماء R1، قوة الجر التي يطبقها الحبل، et la force de frottement قوة الاحتكاك. Donc la force de frottement, le poids R1 et la force d'attraction F. D'après la deuxième loi de Newton, حسب القانون الثاني تاع نيوتن، MHG c'est sigma des forces. مجموع القوى اللي هي F plus F plus P plus R1. غادي نسقطوا القوى على محور الحركة. هاد الجسم هذا راه يتحرك على المحور AB على هاد لاكس. Donc غادي نسقطوا على المحور AI. On projette sur l'axe AI. Donc F عندها même sens. Donc c'est F. Petit f sens opposé. Moins F. Le P ou le R1 perpendiculaire à I. Donc 0, 0. Donc MAG هي F moins F وبالتالي AG هي F moins F على M. Bon, باش تردوها équation différentielle, il suffit de remplacer AG par dVG sur dt et vous obtenez l'équation différentielle. La deuxième question, on vous dit trouver graphiquement la valeur de la vitesse, l'équation de la vitesse et déduire l'accélération. يستنتج معادلة السرعة واستنتج قيمة تاع التسارع. ببيانين عندكم في جي بدلالة الزمن عبارة عن مستقيم يمر بأصل المعلم. هذوك ديما نتذكروا تلامد. إلا كان عندكم دابا هذه الإيكغيك وهذا الإكس، إلا كان المستقيم يمر بأصل المعلم راه المعادلة ديالو هي أكس. وإلا كان ما يمرش بأصل المعلم بحال هكذا الإيكغيك هي أكس بلس بي. ايوا نتوما راه عندكم يمر اصل المعلم، شكون اللي راه هنايا عندكم هنا؟ سي لا فيتاس، وشكون هنا؟ التي. دونك غادي نكتبو في جي تساوي ا تي. دونك في جي ايكال ا تي لان الداله خطيه الفونكسيون لينيير. بون ا هو لو كوفيسيون ديريكتور، كتجيو هنا ديرو هذا على هذا، ديما المعامل الموجب قلت لكم هادين على هذا، ولا هذا على هذا، هذا زوج على هذا واحد، إذا 2 متر سكوند موان 2. دونك في جي هي 2 فوا تي. ماتنون لاكسيليراسيون، ايوا لاكسيليراسيون هي الديريفي، ايوا لا ديريفيتو هنا هي دي في جي على دي. واش هي المشتقة تاع 2 تي؟ المشتقة تاع 2 تي هي زوج. دونك ماتنون لا كيستيون سويفونت، أوجد قيمة اف، شدة قوة الاحتكاكات. نرجعو لا فورميل تاع قبيلات هادي هاي MHG هي F moins petit f. دونك petit f جيبوا هاد لاقيس F بهاد الجهة وهادي ردوها بالدا، تولي لكم petit f هي M moins MHG. L'application numérique vous aurez 116 نيوتن. La question 1.3 يمر المتزلج بين الموضع B عند اللحظة B. استنتج قيمة المسافة AB. On veut calculer la distance AB. Donc AG égale à 2 mètres par seconde. ياك seconde moins 2. seconde moins 2. Donc c'est une constante. ملي يكون التسارع ثابت الحركة مستقيمية متغيرة بانتظام. Le mouvement est rectiligne uniformément varié. المعادلة ديالو هي هاد 1 demi AG t carré plus V0 t plus X0. اللي ما راش عاقل على هادشي يراجع يشوف معنا الفيديوهات ديال راني عطيتكم ملخص فيه هاد الشيء هذا تاع الحركات. دونك في 0 كتساوي 0، قالوا لي ينطلق الجسم بلا دي بدون سرعة بدئية. دونك لو بوين دو ديبار باردون هي الأ، لو بوين دو ديبار هي الأ،
قالوا لكم بدون سرعة بدئية. دونك في زيرو هي في ا كتساوي زيرو، والإكس زيرو هو الأفصول نقطة الانطلاق. أفصول نقطة سي لو بوان ولا لابسيس دو بوان دو ديبار. لو بوان دو ديبار هي الأ. دونك الإكس زيرو إيكال زيرو. فو رومبلاسي اي فو زوري إكس إيكال تي كاري، لحقاش هادي زوج على زوج تعطيكم تي كاري. ايوا اون فوا لقيت المعادله الزبديه غادي نقول اكس بي هي تي بي او كاري. عطاوني تي بي نحسبها نلقى 225. واخيرا ا بي هي اكس بي بوا اكس ا بي هي اكس بي بوا اكس ا كتساوي زيرو لان هي الاصل تاع المعلم. اذا غيعطيكم 225 متر. Maintenant, deuxième partie de l'exercice. Le skieur, une fois arrivé au point D, donc il va faire une chute libre. غادي يجي طالع ومن بعد يجي هابط في واحد النقطة. Au cours du mouvement, la seule force qui sera exercée sur le skieur هي الوزن ديالو، c'est le poids. إذا من غادي يوصل دي هذاك المتسابق القوة الوحيدة اللي غادي يخضع لها هي الوزن. إذا غادي يولي عندنا حركة سقوط حر. La première question. Donc, en utilisant les lois de Newton, trouver les équations différentielles. C'est tout simplement le cours ديالكم. Donc, MH حسب القانون التالي ديال نيوتن، MH هي مجموع القوى، مادام عندي قوة وحدة هي P. غادي ندير لا بروجيكسيون على لاكس دي زيكس ولا بروجيكسيون على لاكس دي زيكغيك. دونك MAX هي PX و MAY هي PY. الهدف ديال الإسقاط أنكم تحيدوا هاد المتجهات. ألور كي دايرة P مع لاكس دي زيكس، بي مع لاكس دي زيك بسبعة بديل يدير زيرو. كي دايره بي مع لاكس دي زيكغيك سون اوتي باراليل بالحياة المتعاكسان هي موان بي، وموان بي هي موان ام جي. دونك العلاقة الأولى تخرجوا ا اكس إيكال زيرو، العلاقة الزوجة غادي تعطيكم ا إيكغيك هي موان جي. باش نرجعوها ايكواسيون ديفيرونسيال، هاد ا اكس متنساوش بلي هي دي كاري دو اكس على دي تي كاري، المشتقة الثانية، و ا إيكغيك هي المشتقة الثانية تاع إيكغيك. دونك هادو نقولو لهم لي زيكواسيون ديفيرونسيال، واللي كتبهم هكا عاود اكس دو بوان ساوي زيرو صحاح. دوزيام كيستيون، اوجد التعبير الحرفي لمعادلة المسار، ليكواسيون دو لا تراجيكتوار. لاحظوا بلي السؤال عليه 1.25 1.25 يعني فيه دي زيتاب خصكم تحترموهم. ا اكس ايكال زيرو، دونك في اكس ايكال في زيرو اكس. بي تكون ا اكس ايكال زيرو يعني عندكم حركة مستقيمية منتظمة. إذا قلنا عاود راني في هادشي خصكم تشوفوا الكور، الفيديو ديال الكور راني مفصلين في هادشي هذا، لأن بتعاود غادي تزرب شوية. في اكس هي في زيرو اكس هي في دي اكس، لحقاش السرعة البدئية هنا هي في دي. دونك في زيرو اكس هي في دي اكس. إيوا في دي مع لاكس دي زيكس كدير ألفا، إذا هي في دي كوس ألفا. دونك في اكس هي في اكس تي بلس اكس زيرو، ديال هادو المميزات تاع الحركة المستقيمة المنتظمة. الاكس زيرو قلنا هو افصول نقطة الانطلاق، الجسم منطلق بالدي، والدي هي الاصل تاع المعلم. اذا اكس زيرو هي اكس دي تساوي زيرو. اكس ايكال في دي كوس الفا فوا تي. ميتنون على لاكس دي زيكغيك، ا ايكغيك ايكال موان جي. دونك لو موفمون اي ريكتيلين يونيفورميمون فاريي. دونك في ايكغيك هي ا ايكغيك تي بلس في زيرو ايكغيك، هادو المعادلات ديال الحركة. اور ا ايكغيك ولا هي بوا جي، و في زيرو ايكغيك هي في دي ايكغيك، لحقاش في زيرو هي في دي. ايوا في دي مع لاكس دي زيكغيك كدير هاد لونغ اللي هي 90 ناقص الفا، وإلا درتو لها الكوسينوس غيعطيكم في دي سينوس الفا. فو رومبلاسي ها ليكسبرسيون دو لا فيتاس ايكغيك 1 دومي ا ايكغيك تي كاري بلس في زيرو ايكغيك تي بلس ايكغيك زيرو. الايكغيك زيرو هو الايكغيك ديال دي، سي لوردوني دو بوان دو ديبار. لو بوان دو ديبار هي دي، هي اصل المعلم، دونك زيرو. وتلاحظوا غادي تحصلوا على هاد المعادله. باش نلقاو معادله ديال المسار، المعادله الاولى تجبدوا بها تي هي اكس على في دي كوس الفا، وتعوضوها هنا. دونك نعاودوا تي تخرجوها من هنا وتروبلاسيوها هنا، غادي تلقاو هنا ابري سامبليفيكاسيون السينوس مع الكوس هو الطونجونت، وتبقى لكم طونجونت الفا. وهذه ليكواسيون ديفيرونسيال اللي معروفه شفتوها في الكور وشفناها في لو رابيل. لا ديردير ولا لي دو ديردير كيستيون. لا كيستيون افون ديردير قبل الاخيره، اوجد قيمه السرعه في دي. عندكم اكس
هي في دي كوس الفا تي. ديما ملي كتحصلوا في شي سؤال شوفوا السؤال اللي قبل، راكم لقيتوا المعادله تاع اكس، ايوا عندي اكس وعندي الفا وعندي تي، نخرج في دي. دونك في دي هي اكس على كوس الفا في تي. عطاوني الاكس وعطاوني تي وعطاوني الفا، جو في لابليكاسيون دو بيغيك. لا دير كيستيون قيمة البصر، حدد قيمة تي اف. الوغ هنا حاجة مهمة خصكم تعرفوا بلي في لو صوبي في إيكغيك تساوي زيرو. في لو صوبي في إيكغيك كتساوي لكم زيرو، لحقاش هنا عندكم في إكس هي في دي كوس ألفا، وعندكم في إيكغيك هي موان جي تي بلوس في دي سين ألفا. دو فيتاس. هاد ال Vx سي اون كونستونت، هادي سا شونج با، بصح هادي كتغير مع الوقت فيها الزمن. في لو صوبي في اس إيكغيك في لو صوبي موان جي تي اس بلوس في دي سينوس ألفا بشحال تساوي؟ إذا في القمة تاع المسار كتلعب بفي إيكغيك، دونك هذا هما سماوها على اف موان جي تي اف بلوس في دي سين ألفا إيكالا زيرو، وخرجت تي اف اللي هي في دي سينوس ألفا، ديرها في دي اي فات لابليكاسيون نوميريك اي فيريفي كو تي اف إيكالا زيرو 49 سكوند.